توتو جاهزة؟ جاهزة؟ بنروح محل ألعاب تشتري لك لعبتك المفضلة. لعبتين. لا، لعبة واحدة، واحدة واحدة بس. أنا عندي لعبتين. ايش رأيك؟ وش المفضلة؟ ها؟ لا، حد ما أدري عنك تروحين تشترينها. يلا let's go let's go، مشينا. طبعا يا جماعة العيال ما راح يروحون اليوم، ليش؟ لأن يويو شرى دبدوب وأنس شرى وشو؟ حقت ملاكمة، عشان كذا راح اخذ بس مين؟ البنات. بكرة. لا يا شيخ، انتم بعدين. بابا متأكد اللي احنا نبغاه؟ اي هذا. راح تشتري لنا؟ اي اشتري لك. هذا حلو. خلاص يلا خذي. تعال. يلا ها. تعال عندي لك شيء راح يجي. شوف اللعبة هذه، شوفوا دقيقة، خذ شوف. تشوفون هذا، تشوفون هذا، إيه؟ هذا هنا نمشي فيه. توتو هنا في سيارات تسوق، ما راح يطلع على في شاشة صح؟ اي شاشة، ما راح نحط على اليوتيوب، بس يجي زيارات وتسوق، نختار 90. والله خلاص بس هذه توتو. ها؟ احنا قلنا واحدة بس. خلاص شوفوا لعبة كبيرة وواحدة صغيرة مثل السلايم أو هذا مين؟ هولك أو راس هولك. okay؟ أكيد. متأكد أشتري لك أي شيء بس إلا سكوتر، لأن عندك سكوتر. مو سكوتر. أكيد. وشو؟ أكيد. وشو متأكد؟ تبين هذا؟ ولا أقول ما أحتاج. الحمد لله هونت، خلاص هونتي صح؟ إيه. الحمد لله. والله كان شوي في تردد بس قلت مو مشكلة ناخذه. وأخيرا خلصت توتو. توتو مع سلايم، يا ويلها من ماما. يويو يا جماعة شرى هذا اللي قبل شوي، إي وريتهم قبل شوي. يويو شاري هذا. حلو الدب حقه. تبين تشتري؟ والله مو بحلو. وش لقيتي؟ أكيد. متأكد، متأكد إلا skate، النطيطة لا. skate نطيطة لا. لا أي skate. لأن skate يا جماعة. لا هذه خطيرة، هذه خطيرة والله. والله يا جماعة لو ما هي خطيرة أجيبها. ما في skate، skate ماما بعدين تضرب بابا. والله قاعدين يتنمرون علي هالحين. ها؟ هذا حلو. هذا حلو. اي والله. اي بس انا ابغى اشياء صغيرة كذا. انا هذا صغيرة. شوفي اي خلاص خذي ثنتين، واحدة هذه وواحدة هذه، فيها اشياء وفيها اغراض. يلا. كيف اخذها؟ شلون كيف تاخذين؟ انت وش تاخذ؟ لا لا رجعي توتو، توتو. خلاص بعدين توتو ما تاخذ معنا، خلاص قررنا. توتو لا. بعدين ارجع. لا. توتو هذه ثلاث. هذه ثلاث. كل واحد ثلاث. لا يا توتو احنا قلنا كل واحد. كل واحد ثلاث. احنا قلنا كل واحد واحد. بابا. كل شوي تزود لعبة، كل شوي تزود لعبة. يزود يزود بعد زود يزود. أربعة، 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 صارت أربعة. توتو رجعيهن. توتو باخذك بس واحدة إذا جينا عندك أشياء. لا. خلاص. كنا باخذ آخذ الكاميرا وصور. إيه. آخذ الكاميرا. تهديد، أبي تهديد هذه. لا خلاص يا توتو المرة هذه نمشيها. أبشركم يا جماعة لولو لقت لعبتها. لا يا شيخة. إيه بس أنا اشتريها. يعني تشترينها لك واللولو صغيرة صح؟ لا. تدرين هذه مرة غالية. أصبر. هذه أنا، هذه. okay، يعني مكانين. okay، يلا let's go. لعبة واحدة. بس لعبة صغيرة. شوفي توتو شريت لها أكثر من لعبة، ليش؟ عشانها ما تزعل علينا، okay؟ صغيرة هي يا بابا، ونمشي الموضوع، okay؟ أوه. وش الحال؟ لا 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 باربي. شوف، نحمي موية حارة ونحطها هنا، ونطلع لنا شيء ونركب لها الشعر. حلوة يعني؟ والله؟ يا خلاص خلينا نجربها، يلا نشوفها، يلا let's go. خلاص خلاص اخذتي ثلاثة، اخذتي ثلاثة يا لولو. بنت، بنت، رجع، رجع، رجع بنت، رجعها. طبعا عندي واحدة من هذا. يعني هي أصلا هذه موجود فيها. لا هذه غير عنها. هذه أغراض لولو، وهذه لولو الصغيرة، وهذه آخر لعبة لولو. الحين جاء دور مين؟ توتو. لعبة توتو الأولى، الثانية سلايم، لول، وآخر شيء الفقاعة المائية. شوفوا يا جماعة هذه كل ألعاب لولو توتو. طبعا لولو راح تتحمي موية عشان اللعبة هذه يا جماعة. وهنا يا جماعة لعبة مين؟ لولو الصغيرة. جايبين اللولو الصغيرة مفاجأة. okay، أول شيء طلعنا منها هدية. okay، ممتاز. شنطة. أيوة. هذه داخل العلبة هذه يا جماعة. شعر. شعر. أيوة. ما أدري هذه إيش. إيش هي؟ خلينا نفك ونشوف. ملابس. ملابس. مصروف كيس بكيس صغير، تشوفون؟ فستان. إلا تخلي. okay. ها نحطها بمويه الحين. ايوه الحين نحطها بمويه. يلا let's go. بسم بسم الله، نشوف وش بيصير يا جماعة. يقولون تتغير، ما ادري صدق ولا الا لا. يقولون اصبر ما الغطا، لا. شوفونه بدا يتغير والله. A few moments later. يلا كبتي المويه. يا خلينا نشوف وش صار. اوه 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 أوه. شوفوا تحول شعرها الى اصفر. هي بنت يا جماعة ترى. شوفون خلاص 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 خلاص. اي خلاص اكيد 100%. اوه الشعر يا جماعة. خلصت بس خلينا راح نشوف الشعر، اغسلها. خلينا نشوف الشعر، خلينا نشوف الشعر. شوفوا كيف. راح اغسلها. يلا روح غسليها يلا. صدقتي. بس قدك يا ويلك من ماما، انت شريتي هذا؟ يا ويلك من ماما، مالك. يا ويلك من انا مالي دخل، تعطينا بزباله، يا ويلك من ماما. عادي عادي. لا ما في عادي، ما في عادي. طبعا يا توتو راحت يا جماعة تحطها في الزبالة. كفو توتو، كفو بسرعة، كفو توتو. والله يا جماعة خافت من ماما يا جماعة. وش صار فيها لعبه لولو؟ صارت بنوته ما شاء الله حلوة. توتو في نونو. اي والله في نونو. قلت انه ما في اللي المرة اللي فاتت توتو بكت. صح والله قبل شرينا. صدقين شكلها ناقصه. لا في مويه. فيك مويه صح. حفوظه. wow نفس لولو الصغيرة وتضمها توتو. صارت ام ما شاء الله. متحمس والله لهذه، ودي اشوفها. انا افكرك، انا افكرك. اخيرا يا جماعة فكناها. عرايس صغيرة. طيب تعال. بس بس بس. وش هو؟ والله يا جماعة شكلها ما تستاهل ولا 10 ريال. حلق حلق مو بحلق. هذا حلق حق لعبه، راسها مقطوع. جماعة نبي نفتح اللعبة الثانية هذه. شوفوا يا جماعة ركبتها، ركبتها لولو. يا سلام عليك. شوفوا يا جماعة هذه الفكورة نفس هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا يا جماعة حق توت توت. وأنا فكرك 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 توتو. فك يا توتو، أقسم بالله توتو. أنت الله يعينك على أم راس هذه. شوفوا قشتها نفسها، نفس العروسة هذه يا جماعة والله، نفس الفستان بعد أتوقع. وين الفستان؟ إي نفسه. شوفوا أصفر أصفر. شوفون يلا نشوف آخر لعبة يا جماعة. آخر لعبة هذه معروفة، صابون ولا فقاعات. كفو يا توتو. فتحنا العلبة يا جماعة. أنا فكيتها حالي. إي فكيتيها حالك واضح يا توتو. شوفوا اللعبة هذه. أوه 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 في شاحن، في شاحن لازم تشحنينها. في شاحن. دقيقة في أغراض بعد. بطارية. وفي بطارية. يعني مثلا هذه تتحرك السيارات توخري عنهم. إيه. كذا كذا. لو صدمت السيارة سعيدين. إيه. إلى وصلنا لهذا المقطع، أتمنى المقطع عجبكم، لا تنسوا ال like واشتراك وتفعيل التنبيه، ومع السلامة. تضيفونا على السناب صح؟ السلامة.